بونجور طلبتي شباب تالتة ثانوي. هنعمل النهاردة كومبريهنسيون 10/10. هنفتح باس 124. هنحل 10 أسئلة مع بعض. نشوف السؤال الأولاني يا حبايبي. 10/10 هم 10 أسئلة هنشرحهم مع بعض. نشوف السؤال الأول. فادي بيتكلم بيقول ما ماتيير بريفيري سي لو فرونسي. مادتي المفضلة إنها تكون الفرنسية. Je pense que c'est très utile. أفكر يعني في رأيي إنها تكون مفيدة جدا. utile يعني مفيدة. Je n'aime pas la physique. ما بحبش الفيزياء. À mon avis c'est difficile. في رأيي إنها تكون صعبة. السؤال بيقول فادي trouve la langue française. فادي يجد اللغة الفرنسية يعني في رأيه اللغة الفرنسية. نشوف مع بعض الأربع اختيارات. الاختيار الأول بيقول دور. دور يعني شاقة يعني صعبة. تساوي نكتب كده جنبها تساوي difficile. تساوي difficile. هي اوكي. ب nécessaire. nécessaire يعني ضرورية. سي amusant. amusant مسلي. صفة بمعنى مسلي وهي صفة مذكر. وخلي بالك احنا بنتكلم عن اللغة الفرنسية. اللغة الفرنسية مؤنث. يبقى الإجابة دي على طول استبعدها. يبقى دي فوق. compliqué. compliqué يعني معقدة. صفة مؤنثة. طيب نبص كده. هو كان بيقول ايه؟ سي difficile. طيب بيتكلم عن اللغة الديفيسيل دي كانت على الفيزيك. الفرنسية كان بيقول في النص utile. هحط تحتها خط. utile يعني مفيدة يسفل بالإنجلش. طيب أنا عندي هي دي. يبقى ودي غلط لأن هما نفس المعنى. لما أقول معقدة يبقى صعبة. يبقى difficile أو دور. وسي قلنا غلط لأنها مذكر. كانت تبقى صح لو زود في amusant. يبقى هي الإجابة واحدة nécessaire ضرورية اللي هي تساوي utile. تساوي utile. يبقى هي دي الإجابة بتاعتي. تمام يا شباب؟ شوف السؤال التاني. السؤال التاني. سالو ليلي. سلام يا ليلي. moi c'est مها. أنا مها. maintenant je suis chez moi. الآن أنا عندي. عندي يعني à ma maison يعني في منزلي. chez moi يعني عندي يعني في منزلي. السؤال بيقول مها إيه؟ chez ليلي. عند ليلي يعني في منزل ليلي. طبعا غلط. ب à la maison de son ami. في منزل صديقتها اللي هو ليلي. يعني زي طالما إجابتين زي بعض يبقى الاتنين إيه؟ غلط. فضل حاجة اسمها à domicile. à domicile يعني في المنزل يعني في منزلها. ولا à la maison de ليلي. طب ما à la maison de ليلي اللي هي آخر واحدة زي و ب يبقى برضو غلط. يبقى هي الإجابة سي à sa maison يعني à domicile. تساوي هكتب كده جنبها à domicile يعني à sa maison. à sa maison يعني في بيتها اللي هي كانت بتقول chez moi عندي. يبقى تساوي هنا chez elle. عندها يعني في منزلها هي. تمام يا شباب؟ نشوف السؤال الثالث. السؤال الثالث بيقول في الباسé composé. On a changé le programme de français cette année. غيرنا المنهج الفرنساوي هذه العام. هذه السنة. tout le monde كل العالم كل الناس. tout le monde كل العالم يعني كل الناس. وهكتب لك تحتها تساوي ايه في الجرامير؟ تساوي il. trouve find يجد يعني في رأيه qu'il est plus facile que l'anglais. هنا في مقارنة comparatif انه اكثر سهولة من الانجليزي او عن الانجليزي. السؤال بيقول ايه؟ on trouve que l'anglais. نجد ان الانجليزي يعني في رأينا ان الانجليزي. نشوف الاسئلة مع بعض. est plus facile que le français. اكثر سهولة من الفرنساوي. ده السؤال الاول. الاختيار الاول فوق. التاني بقى
الإنجليزي est plus compliqué que le français. أكثر صعوبة أو أكثر تعقيدا من اللغة الفرنسية. أوكي، غالبا هي دي الإجابة الصحيحة بس هنتأكد. Et aussi facile que le français. سهل مثل اللغة الفرنسية، دي غلط. دي moins difficile que le français، أقل صعوبة من الفرنسية. طبعا هو أكثر تعقيدا من الفرنسية، يعني أكثر صعوبة من الفرنسية، لأنه ليس أقل سهولة اللي هي آخر واحدة أقل سهولة. موا يعني هحط فوقيها علامة لس، هي لس يعني افتكرها من موا أقل، موا. وبقول للطلبة دايما افتكرها موانس علامة الماينس أقل. احنا هنا بلو علامة بلس أكثر. كومبليكي صعوبة من الفرنسية. أيوة الإنجليزي أكثر صعوبة من الفرنسية حسب النص. أوكي، إن الفرنساوي أسهل يبقى الإنجليزي أصعب. 4. السؤال الرابع. أندريه بيتكلم بيقول je déteste le PS. أكره البي إي، حصة الألعاب الرياضية. parce que c'est fatigant. car c'est fatigant. parce que يعني كار، علشان إنها متعبة. نشوف السؤال بيقول إيه. pour أندريه يعني في رأي أندريه، يعني بالنسبة لأندريه. le sport est une activité. الرياضة تكون نشاط، وناخد بالنا إن activité féminin. نشاط فيمينين. الكلمات اللي بتخلص ب اي تي او اكسنت ايجو دايما فيمينين. طيب نشوف الاختيار الاول. الصفه الاولى غلط طبعا، لان بيقول موتيفون محفز ماسكولين، لكن واحنا بنتكلم على النشاط مؤنث، يبقى دي غلط. بعد كده بيقول ennuyante يعني بتضايق، annoying. طيب سوبرب رائعة، وتساوي اللي بعدها يوتيل في المعنى اللي هي يوتيل يعني مفيدة، يوسفل. طيب مفيدة طبعا تمشي مذكر وتمشي مؤنث. طب سي تساوي دي، يبقى سي ودي غلط، يبقى هي الإجابة ennuyante اللي هي كان كاتب لي اللي هي حصة الرياضة أو الألعاب الرياضية فاتيغان، فهي نشاط الرياضة بالنسبة له نشاط بيضايقه ennuyante. 5. السؤال الخامس. برنار بيقول j'aime toutes les matières sauf les sciences. برنار ده ولد بيقول أحب كل المواد، طبعا يقصد المواد الدراسية، sauf ما عدا العلوم. sauf يعني except. السؤال بيقول برنار n'aime pas du tout. برنار ما بيحبش نهائي، و pas du tout دي كلمة واحدة في النفي، يعني نهائي. pas du tout ما بيحبش نهائي. ليستوار التاريخ، ما جبناش سيرة التاريخ، يبقى دي غلط وهي كلمة مؤنثة. لو فرونسي الفرنسية، ومحدش جاب سيرة الفرنسية انه ما بيحبش الفرنسية، يبقى دي غلط. لونجلي الانجليزية برضو غلط، هي الإجابة الأخيرة لسيونس العلوم. السؤال السادس. 6. بنوتة اسمها جان بتتكلم في الباسي كومبوزي، بتقول j'ai essayé de perdre des kilos. جربت، حاولت. I tried to lose أن أخسر كيلوهات. لكن but c'est impossible مستحيل، واضح إنها عايزة تخس. je suis بتتكلم بقى في البريزون، في الفاكت، في الحقيقة الآن. je suis très grosse صفة بمعنى بدينة، تخينة، أنا تخينة جدا. et j'ai toujours mal au ventre، وعندي دائما وجع في البطن. السؤال بيقول جان est trop maigre. جان رفيعة جدا. طبعا الإجابة واضح إنها إيه؟ فوق، لأن هي عكس ماجر، هي جراس. وترو يعني جدا جدا. 7. السؤال السابع بيقول لا كانتين سي كوم لا كافيتيريا. الكانتين مثل الكافيتيريا. on mange ce qu'on veut، نأكل ما نريد. جملة في البريزون.
السؤال بيقول à la cantine on choisit ce qu'on mange. في الكانتين نختار ما نأكل. وجملة برضو présent. choisir ده verb هنا متصرف في البريزون. deuxième groupe. الإجابة vrai. 8. السؤال الثامن. Paris est une ville touristique. باريس مدينة سياحية. وباريس كلمة مؤنثة féminin. اكتب فوقيها féminin. chaque année كل سنة des millions de touristes ملايين من السياح من السائحين se promènent يتنزهون فعل ذو ضميرين في البريزون dans les Champs-Élysées. أهم شارع في باريس أكبر شارع الشانزليزيه. طيب السؤال بيقول à Paris le nombre de touristes est très peu. في باريس عدد السياح قليل جدا. peu يعني قليل. très يعني جدا. طبعا الإجابة faux. wrong. نشوف السؤال التاسع. 9. Si on achète à plus de 500 livres égyptiens. إذا نشتري بأكثر من 500 جنيه. On reçoit une réduction de 10%. نستلم ده verbe recevoir في البريزون. خصم réduction يعني reduction خصم 10% حوالي 10% sur quelques achats على بعض المشتريات. achat اكتب جنبها masculin. noun masculin بتاع verbe acheter. طبعا واضح ان ده اعلان. هكتب لك جنبه اعلان يعني une annonce اعلان. اوكي طيب السؤال بيقول on offre une réduction نعرض او نقدم خصم de 10% حوالي 10% sur tous les achats. tout يعني ايه tout؟ يعني كل. طب هو في النص كان بيقول ايه؟ كالكو يعني ايه؟ كالكو هكتب تحتها يعني بعض. يبقى wrong. faux. السؤال الأخير يا حبايبي من 10 على 10 ثالثة ثانوي. أليكس بيتكلم بيقول pendant les vacances خلال الأجازة. والأجازة دايما جمع مؤنث. nous aimons partir en famille. نحب أن نرحل كعائلة. à la campagne إلى الريف. السؤال بيقول ايه؟ أليكس voyage seul à la campagne. أليكس يسافر وحيدا. seul يعني لوحده صفة مذكر بمعنى alone لوحده. فري ولا فو؟ طبعا فو. ميرسي يا شباب. كده خلصنا الديفوار بتاع 10/10 وقطعة الكومبرينسيون التانية اللي كانت في الواجب هتنزل لنا PDF في الإجابات بتاعتنا. ميرسي يا حبايبي. جو فوز